Hi guys، الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم الروتين ديالي في الجدول المكثف لمدة 25 يوم اللي قدينا البارح. فاليوم عندنا رياضيات. كنظن في ال maths ممكن تكون سهلة فيه هاد الخطة، حيتاش كنظن كاينين غير 8 دروس، 8 دروس 4 4 الا قسمناهم غادي تكون مزيان. 7 دروس يعني ماشي 8، 7 كنظن، يعني غتكون ساهل. فدابا غادي نبداو الخطة. انه غادي نبقى ندير كل درس بوحدو في ال maths، وابقى نقاد ليه تمارين باش غنسالي غنقاد التمارين، عاد باش من موراها فاش نسالي كاع الدروس غادي ندير فيديو اللي غادي يكون شامل كاع سميتو اللي غادي نراجع فيه اكثر. Okay guys، دابا 12:40، يلا ساليت اول درس، بديت مع 11، دابا 12:40. و بغيت نعطيكم نصيحة تبعوها، واللي هي بداو بالدروس الصعاب. عرفتي بلي équation inéquation ما ساليت حتى صافي، حيت ساهل الدرس فيه غير شي حاجة خاصكم تذكروهم، وهذا بديت بهم اسمها les inéquations حيت كانوا ساهلين اصلا ما كتبتهمش حتى هما هو ال problème. فبداو بالدروس الصعاب باش ما يجيكمش الملل. دابا كنخدم في ال live ديروا استاذي معي، فيه جوج دروس حيت اصلا هما متعلقين مع بعضياتهم، le repère و l'équation d'une droite. هنا وصلنا، هنا بديت مع 3، دابا 4:15. شنو بغيت نقول؟ كتبت لكم في post زعما غتمشيو تشوفوا هذا اللي مسالي دابا وهذا، باش هكا غادي نكون ساليت اليوم 3 ديال الدروس، غيبقاو لي غدا 4 الدروس. قدرت اليوم ندير واحد غنديرو، ما قدرتش حتى غدا وندير 4 الدروس. يا hey guys، دابا غادي ندير وقيته ديال الراحة. في الصباح خدمت ساعتين من 11 حتى ل1، ودابا في العشية درت من 3 حتى ل5، غنزيدو ساعتين. دابا غادي نمشي نرتاح حتى توصل ديك 7 8 بحال هكا، وعاوتاني نبدا نراجع. Okay guys، دابا 8:49، ارتاحيت وكلشي. دابا وصلتني شي حاجة، جات شي حاجة من غير هادو امتحانات جهويه ديال ال maths. المهم هادو شوفوا غدا تسناو واحد الفيديو اللي غيفيدكم بزاف ولا غيكون قصير الصراحة، تكون فيه ديك دقيقة جوج، المهم على حساب، ولكن غيفيدكم بزاف، واللي فيه الملخصات ديال التربية الاسلامية وملخصات ديال الاجتماعيات. ما عرفتش واش كاملين الدروس هنايا ولا لا. المهم هنايا بعدا التربية الاسلامية كاملين، في هادو كاملين، شوفوا ها هما هنايا هادو ديال القران، ها هي كل كاع دوك الايات ها هما. اوف شوفوا الملخصات. بلاتي، من غير هادشي ديال القران. بلاتي، هنايا الصورة كامله. هنايا ها هنايا مثلا الاسلام عقيدة وشريعه، هو التلخيص ديالها. الرسول يرسي قيم السلم والتعايش، ها هو. شفتوا ملخصات الصراحة وزوينين بزاف. هنايا في الاجتماعيات اللي ما متاكداش واش كاملين ولا لا، حيت شوفوا. المهم هنايا ظاهره الانظمة الديكتاتوريه، شوف درت فيه غير هادشي. كنظن ما فيهش ديال التربية المدنيه، ولكن ماشي مشكل. درس الحرب العالمية الثانيه، القضية الفلسطينيه. المهم هنايا كلشي فيه. هادوك اللي صيفط لنا الاستاذ هما اللي خرجت دابا في المكتبه. وبالنسبة لدابا جاوني بزاف ديال هكا التعاليق، قالوا لي بلي 8 السوايع و6 السوايع بزاف. صراحة ممكن نتفق معكم صراحه، ولكن اقل زعما اللي قدر واللي عنده زعما هكا العقل باش انه يسميتو فاحسن حاجة يديرها. زعما الا كان غيشد في هاد 8 السوايع ولا 6 السوايع. انايا لحد الان خدمت 5، دابا راه مع 8 بديت، دابا 8:51. في الصباح ساعتين، مور الغدا ساعتين، ودابا الا قريت ساعة فاش غنبان الناس عاوتاني. اصلا دابا غادي نزيد، ولكن بغيت ندير بنهاية الفيديو غير باش تحط لكم في الوقيته. غادي نزيد عاوتاني نراجع، وغادي نبدا نحفظ في الاجتماعيات واحد 3 الدروس، حيتاش عندي فيهم الفرض من مور العطلة نيشان نهار الثلاث. وصافي هادشي اللي كاين. ويا قولوا لي نتوما فين وصلتوا، شنو راجعتوا. قولوا لي شنو راجعتوا نتوما اليوم باش هكا نحفزوا بعضياتنا. وهذا شنو راجعتوا نتوما اليوم، شحال من ساعة. المهم اي حاجة. وبالنسبة المصطلحات ديال الاجتماعيات كاينين، ولكن صراحة ما عرفتش امتى غادي نحطهم. ممكن نحطهم غدا، ولكن في الغالب لا، حتى تبدا السيمانة ان شاء الله. وصافي هادشي اللي كاين. هكاك على فيديو ديال اليوم. ما تنساوش ديروا like، تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وتشاركوا القناة مع عائلتكم وصحابكم. قولوا لي افكار فيديوهات تبغوني نديرها. Bye bye.